السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ ça va؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم نكت جديده، غنخرجوا على داك الوصفات ديال الطبخ ديال الخرجات اللي كنت كنشارك معكم، نديروا فقره الضحك. ما تنساوش ديروا ليا like و abonner وشي commentaire زوين. هذا واحد سول الفقيه ويقول لهم: الا كنت كنصلي وشفت واحد السبع جاي، واش نكمل صلاتي ولا نقطعها؟ قال ليه الفقيه: الا بقيتي شاد الوضوء غير كملها. هادو واحد ثلاثة ديال الكسالى مشاو يدوزو الامتحان، ملي سالاو كل واحد سول الاخر شنو دار. الاول قال ليهم: انا خليت الورقة خاويه. والثاني قال ليهم: حتى انا خليت الورقة خاويه. والثالث قال لهم: صافي مشينا فيها. قال ليه: من كنا دايرين بحال بحال غادي يعرفونا. قال لهم متناقلين. ايوا عولوا قال لهم على السقوط. قال لكم واحد الوزير مشى لزيارة البرازيل، وتما شاف واحد الببغاء كيهضر بالعربية وشراه. ومن رجع الوزير لبلادو سولو واحد الموظف في الجمارك ديال المطار ويقول لي: سيادة الوزير، واش هاد الحيوان قال لي هذا معاك؟ ويقول ببغاء بزربة: اه، هاد الحيوان معايا. رجعوه الحيوان. هذا واحد خونا سكران، ملي كيدخل للدار كيبغي يمشي للطواليت، كيحل الباب كيشعل الضو بوحدو، ومن كيسد الباب كيطفى الضو بوحدو، هو يتعصب وتوسوس. الغد ليه دخل صاحي، وقف حدا الطواليت كيتسنى الضو يشعل يطفى بوحدو، والو ما شعلش. تعصب وهي تشوفوا الوالدة ديالو، قالت لي: مالك ولدي معصب وكتهضر بوحدك؟ عاود ليها القصه، هي تقول ليه: سير ولدي، قالت لي الله ياخذ فيك الحق، انت اللي كنتي كتبول لينا في الثلاجة. هذا واحد مراته مريضه، داها للطبيب وشافها وقال، شافها الطبيب وقال لها: مراتك قال لي راه خاصها تاكل، قال لي ال dessert بالقشور ديالو. هو يرجع للدار ومشى شرا ليها 2 كيلو ديال الهندية. هذا واحد ووحده مشاو للبحر وجالسين وساكتين، قال هي تقول ليه برومانسيه: كتفكر؟ ويقول لها: اه. هي تقول ليه، هي حشمانه، قالت لي: فاش كتفكر؟ قال لها: كنفكر الا كان هذا البحر كله مرقه شحال من خبزه غادي تقدو. هذا واحد الشفار دخل لواحد الدار باش يشفر، المهم دخل وهي تشدو مولا الدار، مرا غليظة طاحت عليه وهي تعيط عليه ولدها: مصطفى ومصطفى، عيط عليه البوليس. الشفار تقلات عليه، هو يقول ليه: عافاك مصطفى اللي ما زرب دغيا عيط ليهم. هذا واحد خينا سكران جاو عنده البوليس وراه واحد الصورة ويسولو، قال لي: واش كتعرف هاد الخينه؟ قال لهم: علاش كتسولو؟ قال لهم: هذا مجرم خطير. ويجاوبهم ويقول لهم: وعلاش ما شديتوش؟ قال لهم: من كنتو كتصوروا فيه. لا لا، هادي بزاف. دير واحد اشتراك واحد ال like وشي commentaire زوين ما تنساوش. هذا واحد مشى عند الطبيبة، قالت ليه العمر، قال ليها الكبيده، قالت لي سير الله يعطيك مصيبة، شحال في عمرك؟ قالت لي قلت لك. هذا واحد السكيري الله يعفو عليه مشى للبار يسكر، والبار فيه واحد السربايه خايبة، فاش كيكون كيشرب كيبقى يشوف فيها. واحد النهار سولاتو قالت لي: علاش ملي كتكون كتشرب كتبقى تشوف فيا؟ قال لها: كنشد بيك الميزان ملي كتزياني. قال لها: كنعرف راسي سكرت. هذا واحد الفار غادي في الزنقة ويسمع النشاط في واحد العرس، وقال الله تندخل نشوف ونتفرج. من دخل لقى المشاش دايرين العرس، داروا بيه كلهم، ويقول لهم بلاتي بلاتي، قال لهم ما ديروا والو، قال لهم حتى تغنيو ليا داك ال disque ديال الزربان على عمرو. لا لا، هادي هي بزاف كاع. هادي واحد خيتي مرض ليها راجلها، سخف وخافت وخرجت تجري، خرجت تجري تجيب ليه الطبيب، ما لقات حتى طبيب، ويبان ليها واحد الطبيب بيطاري. دخل قلبو شافو، قال لها الا بقات الغدا، قال لها هكا هذبحيه. هادي واحد المراة قالت راجلها: الا كنتي كتبغيني ذبح ليا سبع. قال لها لا، هذا طلب صعيب بزاف، قال لها ما نقدرش نديرو. وهي تقول ليه ايوا، قالت ليه، قال لها شوفي شي طلب اخر. هي تقول لي عطيني الواتساب ديالك نشوفه. قال لها واد السبع، قال لها كي بغيتي بلدي ولا رومي؟ واحد خينا مشى للمقاطعه بغى يسجل ولده في الحالة المدنيه. قال ليه الموظف شنو سميتو؟ قول لي السميه. قال لي سمينا ابو بكر الصديق. داك الموظف ويقول ليه لا لا لا، هاد الاسماء المركبة قال لها ما كنقيدوهاش. ويجبد لي واحد 500 درهم ويعطيها لي الموظف ويقول ليه واش نكتب لك رضي الله عنه؟ هذا واحد الراجل شفروا ليه ولده وهما يصونيو ليه، قالوا ليه ولدك الا بغيتي جيب لينا 3 المليون وديه. ويقول ليهم واش مهلين فيه؟ قالوا واكل شارب. قالوا ليه مهلين فيه واكل وشارب. ويقول لهم واجي خذوا حتى خو. قال لهم الله يرحم لكم الوالدين. هذا واحد رجع لدارهم وجاب معاه وحده خيبه. قالت ليه مو من جبتيها؟ قال لها جبتها من البحر. شافت فيها مزيان، هي تقول ليه يا ولدي، قالت ليه البحر كيدي وانت كتجيب. قالت ليه هذا واحد المبوق سولوه قالوا ليه شنو رايك في الزواج المبكر؟ قال لهم المبوق زعما اش من ساعة؟ قال لهم بالضبط. هذه واحد المرأة قالت راجلها دلاني، قال لها انت القمر، هي تقول لي انت الشمس، قال لها انت اللؤلؤ، وهي تقول لي انت الالماس، ويقول لها انت المشه، هي تقول لي انت الكلب، ويقول لها انت طالق. هذه وحده مشات عند الدكتور، هي تقول لي حاسه براسي خايبة ما فيا ما يتشاف. ويقول لها قالت لي زعما اش عندك، شنو يكون عندي؟ ويقول لها راه عندك الحق. قال لها خايبة نيت. هذا واحد المغربي قالوا لي غنغمضوا لك عينيك ونحطوا مراتك من بين 20 بنت ونشوفوا واش تقدر تتعرف عليها. غطاو لي عينيه وحطوا مراته بين 20 بنت، وقعد يمشي ويجي وحده بوحده يمشي قدامهم حتى وصل لمراته ويقول لهم هذه هي. ويتفاجئ كل شيء تفاجئ. قالوا لي كيفاش عرفتيها؟ قال لهم سبحان الله، قلبي قال لهم كيرتاح كاع البنات كاملين الا هذه. هذا واحد المجنون وواحد المجنونة في المستشفى المجانين كيتمشاو من جنب الحمام ديال السباحة. مجنونة رمات نفسها في الحمام السباحة والمجنون نقدها. ثاني يوم الدكتور مشى عند المجنون قال لي عندي لك خبر زوين وخبر سيء. قال لي الخبر الزوين انك تعافيت لانك انقذت صاحبتك المجنونة، وهذا الشيء ما كتصرف به الا العاقلين، وغدا ان شاء الله غادي تخرج. والخبر قال لي السيء ان صاحبتك المجنونة شنقت نفسها البارح. ويقول لهم لا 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 لا، انا اللي علقت باش تنشف. هذا واحد الطفل سول امه ويقول لها امتى غادي نقدر نخرج وندخل بلا ما ناخذ الراي ديالك؟ قالت لي سير ولدي سير دير التمارين ديالك. قالت لي باباك، قالت لي ومازال ما وصلش لهاد المرحلة. هذا واحد مشى يشري السيارة من وكالة الاسقاط. سولوه واش عندك شي من حسابات؟ قال لهم عندي فيسبوك، تويتر، انستغرام، الواتساب. قالوا ويقولوا ليه اجل. قال لي خذ السيلفي، قال لي مع السيارة وتوكل على الله. ما تنساوش ديروا لي like واشتراك وشي commentaire زوين الى عجبكم النكت ديروهم لي في ال commentaire باش نولي نديرهم لكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.